بسم الله الرحمن الرحيم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا لا إله إلا الله واستغفر الله لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث إنما أشكو بثي وحزني إلى الله اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل ودلاء الدين وغلبات الرجال لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين الله والله ربي لا أشرك به شيئا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إلا شيء لا إله إلا الله العظيم الحكيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا لا إله إلا الله واستغفر الله لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث إنما أشكو بثي وحزني إلى الله اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل ودلاء الدين وغلبات الرجال لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين الله والله ربي لا أشرك به شيئا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إلا شيء لا إله إلا الله العظيم الحكيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم